رودي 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 رودي. شو حبيبي؟ رودي. شو؟ بابا نويل حقيقي رودي. الله لا يكبرك طروق، الله لا يكبرك. بابا نويل حقيقي؟ وحياتك انه بابا نويل حقيقي. ليه صرت فوق ال 40 بعدك تصدق انه بابا نويل حقيقي؟ وحياة عيونك هي ها، وباعت لي Christmas card، شوف ها، وباعت لي معها lettre حاطط لي فيها ليك، شوف شوف ها، حاطط لي عزيزي طارق بيعرفني، حاطط لي بما انه انت زلمة كثير ادمي، إيه؟ انت ربحت هالسنة الجائزة الكبرى، اعطيني اكبر جائزة بالكريسماس هالسنة، وهيدي الجائزة عبارة، شوف اطلع، عبارة عن جيب بليزر موديل السنة، وكاتب لي انه بتلاقي المفاتيح بقلب الظرف، فتحت الظرف لقيت المفاتيح بقلب الظرف. بركي حدا من اصحابك طروق، بركي اهلك بابا نويل. دغري بابا نويل صدقت؟ حدا من اصحابي بده يهديني سيارة رودي؟ ايه رودي، حدا من اصحابي بده يهديني سيارة؟ اساسا سالت عائلتي كلهم واحد واحد وما حدا معه ليرة يهديني شيء. لك يا خيي، وين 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 صفصف؟ بدي اشوفها، حمسني. امشي امشي، انا رايح هلا استلمها بعد. وين؟ قرب، كاتب لي هو هون، حاطط لي cher طارق، صرت صاحبه، معتبرني صاحبه، حاطط لي ليك cher طارق. إيه؟ السيارة مصفوفة بالضاحية الجنوبية، وكاتب لي العنوان بالتفاصيل المملة، يعني بأي منطقة وبأي شارع وحد أي بناية وبأي صاروخ. إيه وليك شو حاطط لي؟ قال لي بس تشوفها اطلع دور وامشي. مبروك صديقك بابا نويل. شو؟ روح لوحدك طروق، روح لحالك طروق، والله يرحمك تما تقول ما قلنا لك بعدين. ايه حبيبي ضاحية، قلت لي بدك تروح 100 شقفة هيدا.